نمشي نفرح ميمتي، غادي تفرح بزاف. الله يخلي لي صاحبي قريديش. وقريديش، شحال جمعنا ديال الفلوس؟ والحمد لله كاينه البركة. يا ربي، هاد لاله النعامه تحن فيا وتهلا فيا باش نشري العسلوس الخروف. وحبيبتي نعومة، تهلاي في ديك الخدامة، راه العواشر هادي. وراكي عارفه رملة، غير كون هاني الحاج فروج. ايوا تسناني نمشي نجيب triporteur ونمشي نتقداو ليهم الخروف. واخا سير. سير على الله. بسم الله، توكلت على الله. هاك يا عسلوشه هاد البركة، عاوني بها، راه عطاها لك. راجلي الفروج، والله حتى جاو فوقتهم. الله يعطيكم الخير يا ربي. هاك هاد الفلوس ديهم لماماك، سير فرحها. نمشي نفرح ميمتي، غادي تفرح بزاف. الله يخلي لي صاحبي قريديش. الحمد لله جمعت البركة، باقي خاصني غير شوية ونفرح عسلوش. ماما ماما، هاك هاد الفلوس عاوني بيهم. منين جبتي هاد الفلوس؟ ماما، راه بعنا انا وقريديش الالعاب في الجرده. يلا نشوفوا شي خروف يكون زوين نفرحوا عائلة عسيله، الله يرحمه. صراحة توحشت بابا مسكين، الله يرحمه. غادي ندوزو العيد بوحدنا. تبارك الله عليك عسلوش، داكشي اللي خاصني ديال الفلوس كملتيه ليا. الفضل كيرجع لسيدي ربي، وصاحبي قريديش عاوني بزاف، ما عمري ننسى ليه خيره. امنضره، عاونتي مازال صاحبك عسلوش؟ عاونتو، مشى فرحان عند ماماه. ايوا ما تفربطش فيه، راه هكا كان باباه وقريديش مع باباك عسيله، الله يرحمه، ما كانوش كيتفارقوا. صراحة توحشت بابا مسكين، الله يرحمه. غادي ندوزو العيد بوحدنا. يلا نفرحوا عائلة عسيله، غادي يفرح بزاف عسلوش. واه، يستاهلوا مساكن. كون غير بقى معانا عسيله. الناس الزوينة دغيا كتمشي. ما دوزناش معاه القليل. يلاه قول مزيانه ولدي باش نمشيو نشريو اكبر خروف. وي، واخيرا غادي نشريو خروف. وعسلوش وعسلوش، خرج لعندي. اهلا سي قردوش. اهلا لاله عسلوشه. هاكي هاد الخروف ديالك عسلوشه، فرحي به ولدنا عسلوش. الله يعطيكم الخير. الله ودي، راه صاحبنا عسيله وصانا عليكم قبل ما يموت مسكين، الله يرحمه. وقيل الموت هادي اللي جات اخويا قردوش. لا ما تقولش هكاك عسيله، غادي تشافى ان شاء الله. نوصيك اخويا قردوش على وليداتي، تهلا ليا فيهم ما يخصهم والو. الله اكبر، مات مسكين، غير ارتاح في قبرك عسيله، وليداتك غادي نديرهم فوق راسي. ها هو الخروف ديالك عسلوش. وي، واخيرا شرينا خروف. شكرا بزاف عمي قردوش على الخروف. بصحة وراحة عسلوش، راه كنحسبك بحال القريديديش ديالي. شفتي باباك مسكين وصى علينا صحابو قبل ما يموت. مسكين بابا كان مهلي فينا فاش كان عايش، وباقي مهلي فينا حتى منين مات. يا ربي ترحم راجلي عسيله وتوسع عليه مسكين، وكنحمدك يا ربي على النعم اللي رزقتينا بها. الصراحة بغيت نعترف لك بشي حاجة اقردوش. ديروا لايك الخوت، السلسلة مازال طويلة. وقريديش لباس، ايوا راه فراسي تعاونتي مع صاحبك عسلوش، تبارك الله عليك. راه انت اللي ربيتيني على هاد الشيء يا بابا. والقنفود، قول شنو عندك. ما كرهتش نتزوج عسلوشه على سنة الله ورسوله. كيف عرفتي مات ليا مراتي؟ وعايش غير انا وبنتي قنفوده، وما نلقاش بحال عسلوشه نسترها او نتهلا فيها، هي ولدها وتقابل ليا قنفوده. ايوا الصراحة ما كلتي عيب، انا نشوف لك مراتي قردوشه تهدر لك معاها. وقريديش لباس؟ ايوا راه في راسي تعاونتي مع صاحبك عسلوش، تبارك الله عليك. راه انت اللي ربيتيني على هاد الشيء يا بابا. عندي لك مفاجاة زوينة اقريديش. شنو هي ابابا؟ قول دغيا. راه شرينا انا وصاحبي القنفود خروف كبير لصاحبك عسلوش. واش بصح؟ واقني فيدا ديالي، بغيت نتشاور معاك في واحد الموضوع. واخا ابابا، شنو هو؟ انا بغيت نتزوج بعسلوشه. يعني دابا عسلوش غادي يولي خويا؟ ايه غادي يولي خوك. صافي يا بابا، دير اللي بغيتي. ربي يخليك ليا. انا كنفتخر بيك، انا نمشي نبارك ليه. هذا واجب وخاسرة قريديش. وقردوشه وقردوشه، اجي لهنا محتاجك. وقردوشه. هاني جاية. قردوش. بغيتك في واحد غرضه قردوشه، وما بغيتش تقول لي لا. وقول امسخوت، ياك ما الزواج؟ ايه الزواج. ويلي الزواج؟ اويلي مال هادي؟ اشوا بغيت انا قنفود يتزوج ولا يكعد؟ ياك قردوش صافي بغيتي تزوج عليا؟ ماشي انا اللي غادي نتزوج، راه القنفود اللي بغى يتزوج ماشي انا. يعني اسمح ليا تسحابني. واش انت غير؟ اسمح ليا عافاك.